السلام عليكم، مرحبا بكم في قناة ميلو دي زد. اليوم جيناكم بوصفة سهلة مهلة اللي هي وصفة دي كريب. سي دي كريب سكري، يعني دي كريب حلوين. هادو تقدروا ديروهم ترفقوهم بالشوكولا ولا بالمعجون ولا بالسكر ولا تاكلوهم هكاك ناتور كيما تحبوا. اللي يحبهم حلوين كيما حنايا في هاد الحالة نزلنا لهم شوية سكر يخليهم، واللي ما يحبهمش حلوين ماذا به ينقص السكر ولا ينحيه كومبليتمون. وتقدروا ديروا بهم دي بلا في الفور ولا دي كريب سالي ولا كيما تحبوا. انا حنوريكم هنايا العجينه الحلوه وانتوما دونك لي كريب سكري وانتوما تادابتيوهم كيما تبغيو. باش نوجدوا هاد الوصفه هي كما قلت لكم سهله بزاف، تعطيكم حوالي 11 حتى 12 كريب، دونك ماشي بزاف، هذا واش يساعدنا اكثر. هنايا تحتاجوا 120 غرام تاع فارينه، 260 مليلتر تاع حليب، زوج حبيبات بيض، 25 غرام تاع زبده ولا مارغرين اللي من بعدها حندوبوها، وحوالي 3 مغرفات تاع السكر. كما هنايا ما وريت لكمش لافاني، بصح هذه تبقى اختياريه، اللي يحب يزيد لافاني يقدر يزيدها في الاخر ولا يخلطها مع المواد الناشفه. معنا ان شاء الله نتكلوا على ربي ونروحوا لطريقه التقديم. كما هنايا راكم تشوفوا ناخذ الحليب ديالي 260 مليلتر، نكسر فيه زوج حبيبات تاع البيض اللي تكونوا غسلتوهم ونقيتوهم بطبيعه الحال. نكسر فيه زوج حبيبات تاع البيض ونبدا نخلط. دوكا علاش انا حندير لكم هذه الطريقه؟ باش ما يتشكلوش عندكم لي غرومون. تقدروا تخلطوا البيض مع الفارينه وتزيدوا الحليب، بصح المشكل راح يشكلوا لكم حبيبات تاع الفارينه اللي ما راحش يذوبوا في الحليب. هكا بهذه الطريقه تساعدكم بزاف صدقوني باش يجيكم لي كريب تاعكم ما فيهمش لي غرومون. Donc avec cette méthode, vous allez voir que vos crêpes ne vont pas contenir de grumeaux. Pourquoi? Puisqu'on laisse diluer les œufs dans le lait et puis on va les ajouter sur la farine. Donc, كما راكم تشوفوا لهنايا نتحصلنا على un mélange homogène، على خليط متجانس اللي راح نشوفوه il est vraiment يكون مليح، اللون تاعو رايح الاصفر. دونك il faut mélanger jusqu'à l'obtention d'un mélange homogène. ناخذ الفارينه تاعي دوكا انا حنخلط لهنايا المواد الجافه كامل مع بعضها. ناخذ 3 مغرفات تاع سكر، دونك جو ميلانج 120 غرام de farine plus 3 cuillères à soupe de sucre. il faut pas oublier d'ajouter une pincée de sel. دونك هنايا كي نخلط المواد الجافه تاعي ما لازمش تنساو باش تزيدوا قريصه تاع ملح باش ما يجيوكمش صامتين، هذا مكان. دوكا هنايا اللي يحب يدير دي كريب سالي ولا دي كريب ناتور ماذا به ما يزيدش السكر. دونك ونخلط المواد الجافه كامل مع بعضها غير شويه قيس ما يدخلوا شويه في بعضهم. ومن بعد ناخذ الخليط المتجانس تاعي من الحليب والبيض ونبدا نضيف غير بشويه، نضيف بشويه ونخلط. Et donc là on rajoute le mélange du lait avec des œufs petit à petit avec la farine et on mélange vraiment petit à petit jusqu'à l'obtention d'un mélange de crêpes, ce qu'on va voir vers la fin. هنايا نخلط نخلط. في هذه المرحله تقدروا تستعملوا الباتور الكتريك، بصح اللي ما عندهاش معليش تخدم. انا خدمتهم غير بيديا وجاو هايلين الحمد لله. دونك ماشي توجور لازم باتور الكتريك. انا كنت تشوفوا حطيتو ليكا قدامي مي ما استعملتوش على فان، دونك عاودت je l'ai rangé. Donc ici on continue à mélanger. Si vous voulez faire plus rapidement, vous pouvez toujours utiliser un batteur électrique. Donc هنايا راكم تشوفوا في الميلانج تاعي اللي ما فيهش دي غرومون، سي ان ميلانج très léger ما فيهش دي غرومون، جانا شباب. دوكا في المرحله هذه نقدر نزيدوا لافاني، اللي يحب يزيد لافاني. اذا عندكم لافاني سائله ولا لافاني الفانيليا هكا على شكل بودره تقدروا تزيدوها، ولا تقدروا تزيدوها على شكل بودره مع لا فارين او ديبار. تزيدوا حوالي نص مغرفه تاع قهوه.
Donc ici, c'est pour, selon les goûts, vous pouvez ajouter un peu de vanille liquide ou bien en poudre. Et si vous désirez l'ajouter avec la farine, ça serait encore mieux si c'est une vanille en poudre, bien entendu. هنايا نزيد 25 غرام تاع الزبدة اللي نكون ذوبتها من قبل، ذوبها بميكرووند ونخلطها. هادو يخلونا الكريب ديالنا يجيو بزاف طرايا ويطيبو بخف، وسيرتو ما يلصقوش في المقلة. دونك لهنايا نزيد نكمل نخلط حتى نعاودو نحصلو على خليط متجانس باش ندخل هنايا لو بوت، ندخل الزبده داخل العجينه. هنايا ناخذ هذوك القطيرات اللي بقاو لي من الزبده، ولا سي ميم با نيسيسير، ماشي اوبليجي عليكم تاخذوهم. تقدروا تاخذوا المقله تحطوها على نار متوسطه هكا وتخليوها حتى تسخن. ما تنساوش تنقيو لو بلان دو طرافاي تاعكم اونتر طون. كما راكم شفتوا انايا قاعدت الخليط تاعي في هذاك لو بوكال اون فادير باش ما نكترش عليا الشغل. هنايا ناخذوا اون بيتيت كونتيتي، ولا تقدروا تاخذوا بالغراف اون لوش وتاخذوا بور اون كريب واحده تاع الكريب. تسيو تجوزوها بارتو، تمشيوها بارتو في المقله. نعاود نحطها كما راكم تشوفوا لهنايا. كانت النار تاعي شويه قويه، دونك الاولانيين طابوا لي بالخف، من بعد بشويه نقصت النار وتبعت الطياب ديالي. دوكا كيما راكم تشوفوا هنايا ناخذ اول حاجه تبدا طيب في الكريب هي الحواف كما تعرفوا، بيسك يكونوا بزاف رقاق بزاف خفاف. دونك ونسيو نحيوهم هكا في الظروف كيما هنايا. ما لصقوليش ابدا، ما لصقوش. دونك لا كان واحد اخر عندها المقله تاعها شويه يلصق، ولا كي لصقوا تقدروا تنحيوهم بهكا ان دوش افيك اون سيليكون ولا فوالا. هكا نرفدوها بشويه، تعقل عليكم تتحرقوا. هنايا نقلبوها. اكيد تشوفي يما هذه غوزيت سهله، يقدروا حتى ميماتنا اللي ماشي متعودين يخدموا لي كريب يوجدوها فاسيلمون. حنا ما مسكينه تحب تاكل لي كريب بزاف، بصح ما توجدهمش هي. دوك هنايا اللي يحب يدورها كيما راني انا ندير باش تطيب كامل كيف وهاد الطريقه نستعملها مع الكسره مع الفطير تاني. مي اللي ما حبش يقدر جوست يحطها هكا ويخليها تطيب. Donc là on est en train de cuire les crêpes à feu moyen. Il faut pas hésiter à tourner la crêpe pour assurer qu'elle est cuite de tous les côtés. Là on va rajouter pour une deuxième. Et donc si c'est pour conserver, je vous conseille de mettre un papier cellophane, donc un plastique autour des crêpes. Comme ça elles vont être humides et elles vont être encore plus moelleuses au moment de la dégustation. Sinon nous on les a consommées tout de suite après, donc ça c'est pas nécessaire de les couvrir si les personnes qui mangent sont déjà à table. أنا واش راني كنت نقول لكم طيبوهم غير بالعقل وحده بوحده، بصح ليها حات كونسيرفيهم ما تاكلهمش تمتم، تخبيهم الغدوه من داك ولا العشيه مع القهوه. تقدروا تحطوا فوقهم ان بلاستيك، دونك كيما راكم تحطوهم هكا سخونين، تغطيوهم بابي سيلوفان ولا بلاستيك. وبصحتكم.